بالطبيعة يظهر ال premier objectif تاع ال club هي ال Champions League، يعني حتى كي يحكي معنا الرئيس ولا ال staff ولا المسؤولين، يظهر لي ال championnat وال coupe حضروا بهم لل Champions League. يظهر لي ال tournoi هذه تمشي بها البعيد، تطلع في cote joueur، كل شيء، يعني تمشي بها ال Coupe du monde تعرف بها. ان شاء الله نكونوا حاضرين. ال premier match ان شاء الله باش يكون صعيب، نعرفوه، مازالوا قدامنا من بعد deux déplacements، يلزمنا ناخذوا باينا من الاول. وديما partout ال premier match هو ال match clé في ال tournoi. يظهر لي يلزمنا نبداو بداية باهيه وناخذوا 3 points، surtout في نعرفوه ال adversaire محترم جدا. يظهر لي عملناه وتفرجنا فيه، و peut-être كيما فما سوء حظ يظهر لي كان ينجم يوصل finale ويهزها هو. يظهر لي فريق محترم جدا. احنا زاد يظهر لي ماشيين في cycle باهي تو، يظهر لي نتاع انتصارات. ان شاء الله نكملوا ونأكدوا هذا في المقابلة غدوه ان شاء الله. صحيح، معناها عندنا match très important يستنى فينا غدوه. نتصور معناها ماتش باش يكون نتاع concentration، match نتاع رجال. كيف ما قلت لك، معناها الاولاد الكل كان نكونوا concentrés نعملوا مباراة باهية ان شاء الله وناخذوا ال 3 points تاعنا ان شاء الله. déjà عندنا زوز ماتشوات في جمعة، نتصور الجمهور باش يكون عنده part كبير من ال rendement تاع الجوارات. وكيف ما قلت انت، معناها عندنا ماتش لازم نعرفوا كيفاش نحضروا. ننساو اللي عندنا ماتش تاع championnat الجمعة الجاية. ناخذوا كل ماتش وماتشو، وان شاء الله ناخذوا ال 3 points تاعنا ان شاء الله.